بسم الله، ازيكم حبايبي؟ عاملين ان شاء الله النهارده نعمل شويه المحشي الحلوين دول ومعاهم فراخ في الفرن. المحشي بقى هقول لك على اسراره وتكاته وازاي يطلع مستوي كله منك، ما يبقاش جنب وجنب، جنب ني وجنب مستوي، وفي نفس الوقت ما يطلعش الرز منه، ما تبقاش الحله كلها رز خارج منه كده. تعالوا نشوف هنعمله ازاي وطريقته ايه. شوفي الاسرار والحركات. تعالوا نشوف. انا هنا جايبه كرنبتين هسلقهم. حطيت ملح وميه وكمون ومعلقه سكر، لان الكرنبتين انا مش هحشيهم كلهم، هشيل كرنبايه منهم كده وهعمل ايه مقدار كيلو رز، والباقي هشيله وافرزه احطه في التلاجة. تعالوا نشوف هنسلقه بقى ازاي. انا قبل كده فرزته معاكم وعرفتكم، فهي نفس الطريقه يعني. هبدا اسلق بس الكرنب كده زي ما انتوا شايفين، بس هي الكرنبايه كبيره على الحله، فهبدا واحده واحده كده معاه لحد ايه ما اظبطه كله. انا سلقته قبل كده معاكم وفرزته، فهنا برضو مش هعمل الكرنبتين كلهم، هحشي واحدة وهلفها وهشيل الباقي في الفريزر، عشان كده حطيت معلقة السكر دي. ابدأ بقى كله كده هقطع فيها كده لحد ما ايه بالراحة كده وبالسكينة لحد ما ايه اخرج المية. اصلا المية السخنة بتخلي الورق كله يطرى وبيقع، يعني ما بتقطعش منك، بس بالراحة كده وانتي ايه واحدة واحدة كده وانتي بتسلقي اهو زي ما انتي شايفة كده. تمام تمام. يا دوبك هي تقليبة كده في المية، والمية تستني عليها لما تغلي خالص كده. تمام. ما تخلوش يستوي جامد يعني عشان ما يتهريش منك كده. خلاص كده. انا كده خلاص وصلت لقلب الكرنباية. هقلب فيها برضو، كل ما ورقة تقع تبقى كده خلاص هشيلها. كل ما ورقة تتسلك كده من الكرنباية كده خلاص هشيلها منها على طول كده. تمام. خلاص خلصت كرنباية اهي، والتانية اعملها بنفس الطريقة برضو. هي طريقتي ديت على طول بعملها مغيرهاش. واللهم بارك، حتى اللي بيطلع من الفريزر بيبقى جميل، لا مجلد ولا فيه اي حاجة، اكنه صابح وبيبقى تمام التمام. هنا هحط الورق الاخضر كمان، بخليه للاخر كده لاني بعوزه، وهقول لكم هعوزه في ايه. هنا الكرنبايه التانية انا هسلقها بقى بنفس الطريقة عشان ما اطولش عليكم الفيديو. خلاص كده تمام. خلصنا السليق وظبطنا الورق وكده تمام التمام. هعمل بقى التسبيكة، بصلتين كبار ومعلقة سمنة على شوية زيت وهقلبهم. هنا معايا كيلو ونص من الطماطم وقرنين فلفل حراقين. انتوا حرة بقى، عايزة احط فلفل حامي براحتك، مش عايزة براحتك، بس هو المحشي بيحب برضو الشطة. هنا خلاص ضربنا بعد البصل لما يا دوبك اصفرت كده حاجة بسيطة، هنزل بالطماطم واحط بقى الملح على حسب راحتك انتي. معلقة كمون، معلقة فلفل اسمر، معلقة كزبرة، معلقة صغيرة قوي على حرف المعلقة كمان قرفة لو انت عايزة، مش عايزة خلاص، ومعلقة بابريكا. وهنا بقى المعلقة دي بهارات من عند العطار اسمها خلطة المحشي، يمكن انا قلتلكوا عليها قبل كده. دي ما شاء الله بتخلي الصلصة وريحتها وطعمها في مكان تاني خالص. دي متعودين عليها، اسمها خلطة المحشي من عند العطار، بيديها لك خشنة كده وتضربيها في الخلاط انتي. وهنا شوية نعناع هفركم، انا من الشفاه في البيت هفركهم كده على طول بين ايديا كده وانزل بيهم عليه. وخلاص كده تمام. تسبيكة خلاص كده. غسلت الخضرة وكنت نقعاها، هبدأ بقى اقطعها ايه رفيع خالص كده، قطع صغيرة اوي. اظبطها كده واظبط الورق وابدأ ايه اقطع فيها حاجات بسيطة كده، يعني ما تخليهاش عريضة اوي، بحيث ايه تعرفي تلفي بيها المحشي. وهديت النار على الصلصة عشان ما تتحرقش، وهبدأ بقى كده ايه اقطع في الخضرة. ما شاء الله اللهم بارك، كمية حلوة طلعت. وعملت كيلو رز وعملت شوية ملوخية، وكان ما شاء الله احلى غدانا. هو ما كانش النهاردة، هو كان يوم الجمعة،
كان غدانا يوم الجمعة، بس انا معرفتش انزل لكم الفيديو امبارح. خلاص كده انا كده مهديه النار، بس هنزل بالخضرة واقلبها واروح جايبه الرز كمان. انا غاسله الرز، بس هشيل شويه صلصه زي ما انتوا عارفين، دي العاده بتاعتي. بحب اعمل الصلصه بالزياده واشيل في علبه كده على جنب. هنا خلاص غسلت الرز وهنزل بيه، ومهديه النار ما طفتش لحد بس الرز ما يتشرب الصلصه، وخلاص هقلبه تقلبتين كده واطفي عليه. مش هسويه، بس عشان يتشرب الصلصه ويبقى ايه لونه كهرمان كده ما شاء الله. كده تمام. هحط بس شويه صلصه كمان وخلاص كده. هجيب صينيه وهقلبها فيها وهحشي في الحله هي اللي انا سبكت فيها. هنا خلاص قطعت الورق وظبطته على المقاس اللي انا عايزاه، وهبدأ بقى الف فيه. ما بتحطيش رز كتير وما بتتنيش الاطراف. انا بكلم البنات لان انا في كذا بنت سألوني وقلت لهم انا اعمله لكم واوريه لكم. لكن ما شاء الله الستات المصرية كلها مية مية في عمايل المحشي. ربنا يديمها علينا نعمة جميعا يا رب. قطعت الورق وظبطته وهبدأ بقى الف كده. ما بتحطيش فيه كتير رز كتير عشان ما يفتحش منك، ولما يستوي ويزيد ما يخرجش الرز بره. انا هعمل كمية حلوة كده، يعني اول رصة كده وخلاص على كده وهسيبكم. قمت بدري الحمد لله عملته وظبطته يا دوبك على ميعاد الغدا. كان ما شاء الله كنا بنتغدى، يعني ما اخرتش فيه. وبتبقى طريقته سهلة، بس تقومي بدري تجيبي كرنبك وخضرتك حاجتك صبحة كده وحاجة صبحة وتعمليه، او تجيبي الحاجة قبلها بيوم تحضريها برضو. خلاص كده تمام. انا عملت اول رصة ووريتها لكم. هبدأ بقى مع نفسي كده. هنا خلاص كنت خلصت الحشو وسلقت كمان الفراخ، واخد بقى من الشوربة. الشوربة بقى ما تزوديش، يا دوبك لأول رصة كده وخلاص. وهنزل بكيس صلصة، او لو عندك انت صلصة في البيت حطي، او تضربي حبيتين طماطم وتحطيهم، بتخلي طعمه جميل ومسكر وبتديله لون كده كهرمان. كده تمام. وتهزي الحلة كده عشان الشوربة تنزل تحت. وبعد كده هجيب ورق من الاخضر اللي انا سلقته ده معاكم، شطفته شطفة حلوة، وهقفل الحلة بيه او هكمره كده زي ما بنقول، بحيث البخار والتسوية يبقى من تحت لفوق كله في سوا واحد. ده برضو بيساعدك ان كله يستوي مع بعض. هحط الطبق ده برضو عشان ايه ما يزيد برضو ما الرز ما يخرجش. اهي اللهم بارك كده خلاص دخل في التسوية وهديت النار. وخلاص كده انا هشوف استوى ولا لسه. جبت من نص الحلة وبناخده كده لسه هضير بس الحلة شوية. كده تمام بقى كان استوى. يعني تفضلي تديري كده في الحلة بالراحة كده وتعمل ما شاء الله. بصوا اهي، ولا حباية رز بره، والصباع بصباعه ما فيش لا مهري ولا ملزق في بعضه ولا الحبة ولا رزاية طالعة من مكانها. وكله ما شاء الله اللهم بارك كل الحلة استوت، لا جنب ولا جنب، كل الحلة جميع الجوانب كلها استوت. جربيها كده وبالطريقة ديت وما شاء الله هتفرحي بيها وهتتبسطي. ويطلع المحشي ما شاء الله ريحة وطعم مش قادرة اقولك. يا ريت لو وصلتي معايا لحد هنا ما تنسينيش بقى في الشير واللايك والاشتراك في القناة، وربنا ما يحرمني منكم ابدا. ما شاء الله بصوا، وطالع زبدة بقى، يعني ما ولا الهوا. الورق مستوي والرز مستوي وتمام التمام. حاجة كده اللهم بارك. بألف هنا.